شوفوا الاخوان، شوفوا بعدا هذا الفيديو عاد نهضروا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كلشي فيكم شاف هذا الفيديو هذا. اش غادي نقول؟ كلمات مشاو لي، اقسم بالله الا الكلمات مشاو لي. راه الصدمة، راه شي حوايج العقل ما بقاش يتقبلهم، شي حوايج ولاو كيوقعوا في المجتمع ديالنا اللي زعما اسلامي 90% مسلمون، راه ما بقيت فاهم والو. يعني واش حنا مسلمين ولا شي بلاد اخرى؟ الله اعلم. راه ما يمكنش هادشي اللي ولينا نشوفو. الابن ديالك صاحبي، الابن اللي من اللحم والدم ديالك دير فيه هاد الحالة هادي صاحبي، راه لا يمكن، راه العقل ما يتقبلهاش. راه انا ما بقيتش كنفهم واش انايا واش كنحلم ولا هادشي اللي كيوقع، راه ما فهمتش اقسم بالله. اللي فهم شي حاجة يفهمنا الاخوان. شوفوا، بنادم يشد في الدين ديالو ويشد في الوالدين ديالو ويصلي الصلاة ديالو ويدير الخير، هو اللي غادي ينفعو. هادشي اللي كنشوفو دابا راه لا اله الا الله، ما بقات حتى شي حاجة تعجب. الله يستر وصافي، والله يدينا في الطرق. وبغينا من الجمعيات يتحركوا وينوضوا يشوفوا هاد الشيء هذا.